إذن مشاهدي قناة شوف تيفي، صباح الخير وصباح النور في هذه الصبيحة، صبيحة الخميس. أجواء صباحية غائمة وباردة هنا نواحي بن سليمان، والصورة توضح ذلك. غيوم كثيفة تغطي سماء المنطقة. أتمنى إن شاء الله هذه الغيوم وهذه برود الطقس تعطينا أمطار الخير اللي احنا محتاجين ليها بواحد الشكل كبير وكبير. فالأرض محتاجة للشتا والماء بواحد الشكل كبير وكبير. نتمنوا الخير، نتمنوا هاد السنة تكون سنة ماطرة وتقاد الأمور وترجع الفرحة والابتسامة لجميع الفلاحين والكسابة والحريفية، لأن المطر هو أساس وهو العمود الفقري للبادية. الشتاء هي العمود الفقري ديال العروبية، لأن كل شيء مرتبط بالشتاء في العروبية. نتمنوا الخير، نتمنوا إن شاء الله تكون هذه السنة ماطرة بحول الله، دائما الصورة أمامكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي على المباشر مباشرة من نواحي بن سليمان. أجواء صباحية باردة وغائمة هنا نواحي بن سليمان، والصورة توضح ذلك. غيوم كثيفة تغطي سماء المنطقة هنا نواحي بن سليمان. منه الخير إن شاء الله، إنه الله يعطينا شي سنة ماطرة إن شاء الله وتقاد الأمور. صورة واضحة أمامكم مشاهدي قناة الشرق، قناة شوف تيفي، فأجواء غائمة وباردة هذا الصبيحة، صبيحة الخميس. أمامكم على الصورة غيوم كثيفة تغطي سماء المنطقة. نتمنى إن شاء الله يكون الخير وينزل المطر أقرب وقت إن شاء الله، لأن الظرفية محتاجة للشتا بواحد الشكل كبير وكبير. شوفوا معايا حتى الأرض كيف دايرة تبارك الله، ف محتاجة للشتا بشكل كبير وكبير. دائما مشاهدي قناة شوف تيفي، صباحكم سعيد ومرحبا بكم في هذا النقل الصباحي المباشر، واللي من خلاله كنقل لكم الأجواء الصباحية المباشرة صبيحة الخميس. جو جميل صراحة مع غيوم كثيفة وبرودة في هذا الصباح. نتمنى إن شاء الله هذه الغيوم التي تغطي سماء المنطقة هنا وهذه برودة تغطينا أمطار الخير. الصورة واضحة أمامكم، جو غائم وبارد هاد الصباح. فما بقى لي إلا نودعكم بعد ما نقلنا لكم الأجواء الصباحية المباشرة خلال هاد الصباح، صباح الخميس. جو بارد وغائم نواحي بن سليمان. أتمنى إن شاء الله تكون أمطار الخير في القريب العاجل، لأن الفرشة المائية أصبحت ضعيفة وضعيفة جل الآبار، مشى منهم الماء وكحوا، يعني مشى منهم الماء. نتمنوا الخير، نتمنوا هذه الغيوم
وهذه البرودة اللي كاينة هذه الأيام تعطينا أمطار الخير إن شاء الله في قريب عاجل. صباحكم سعيد، دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء مشاهدي قناة شعب قناة شوف تيفي.